إذا ما أقر قانون العفو، وهذا ما أمل فيه بعد موافقة أغلبية الوزراء، قد يساعد على تفكيك التنظيمات المتطرفة والوصول إلى بعض الجماعات. لا أقول ينهيها بمجرد صدور القانون ونفاذه وتطبيقه، ولكنه قد يساعد. أحب هنا أن أشير إلى نقطتين. قانون العفو لا يعفي من يسلم نفسه من التحقيق معه، لا التحقيق معه على الأعمال التي ارتكبها قبل صدور القانون، فهذا مشمول بالعفو، ولكن التحقيق معه للوصول إلى الذين يستمرون في الأعمال الإجرامية. نتوقع أن يرجع العديد من الهاربين إلى الخارج للاستفادة من هذا القانون. وفي النقطة الثانية، لا يستفيد من هذا القانون إلا الذين يسلمون أنفسهم طواعية بإرادتهم وبرغبتهم. لكن في الحالة الثانية، إذا وجدنا محاصر ووجد نفسه لا مفر له من الهرب وأنه سيقتل إذا سلم نفسه، لا يشمل هذا القانون. هذا يشبه من قضى عمره في ارتكاب المعاصي ولم تخطر له التوبة إلا حين وجد نفسه في آخر العمر وفي مواجهة الموت، فإن توبته لن تقبل. تماما. متى سينفذ هذا القانون؟ في مراحله النهائية لإصداره والعمل به. هذا ما أردت أن أخبركم به كمسؤولين في وزارة الداخلية وخاصة قوى الأمن، ولكن نستمر في إجراءاتنا. يجب علينا أن نستمر، أولا الحذر، وثانيا الجهد الكافي لإيقاف هؤلاء الناس. لو مررت بجانبي لما عرفتك. هذا تنكر كامل. اسمع يا سهل، في داخل هذه الحقيبة شريط كهربائي هو الذي ستستخدمه. نعم. فهمت كل شيء؟ نعم فهمت. رباطة الجأش والسرعة أهم ما يجب أن تفكر فيه، وبالطبع الحذر. عليك أن تبكر بالذهاب إلى المستشفى قبل أن تزدحم الأمور هناك. لا أرى ذلك، فالكثرة والازدحام ساتر أفضل لي، فلا يهتمون بي. أوافق سهل على هذا الرأي. أفكر بالذهاب إلى البيت اليوم. لا أنصحك بالمخاطرة ما دمت مراقبا. طول الغيبة يا مأمون يثير الريبة أكثر. لا تخف، سأعود في الصباح الباكر. بالتوفيق إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وداد، اذهبي للنوم. لن أنام وأنت في هذه الحالة. وما بها حالتي، إنها عادية. هند، صرت أعرفك جيدا، وهذه حالة غريبة علي. ما بك؟ إذا لا تريدين أن تتحدثي فأنا أحترم هذا الشيء. فعلا يا وداد، هنالك أمر يشغلني ويربكني، لا أريد أن أتكلم فيه الآن، سيأتي وقته. أريد أن أفكر فيه أولا إلى أن يستقر تفكيري. أنا مشوشة الذهن. إذا نامي، النوم سوف يساعدك على التفكير بطريقة أصفى. اتركيني قليلا يا وداد. لن أدعك.
هاجر، هاجر، جيد أنني وجدتك صاحية. اشتقت إليك. ما بك؟ أين كنت؟ قلت لك أكثر من مرة، لا شأن لك أين أكون خارج المنزل، لك داخل البيت فقط، وها أنا ذا أمامك. أين كنت يا حمد؟ وأين تغيب؟ أرى أنك تحققين معي كأخي منصور. لست محققة، ولكن تتركني لكل هذه المخاوف والهواجس، وتغيب هذا الغياب. لا أدري أين ولا ماذا تفعل ومن أنت. كفي عن هذا الهذيان يا امرأة، أنا زوجك وما جئت لأسمعه. لما جئت إذن؟ لأنني زوجك ولي حق عليك. لا أنسى بأنك زوجي، ولهذا أطالبك بحقي عليك، أن ترحمني وتريحني من هذه الأسرار الغامضة التي تخيفني. أية أسرار؟ أية أسرار يا هاجر؟ ما هذه يا حمد؟ ما هذه؟ ورقة قديمة لا أهمية لها. ليست ورقة قديمة ولها أهمية. منذ عثرت عليها. عثرت عليها؟ أكنت تبحثين وتفتشين في أشياء وحاجياتي في غيابي؟ كنت أفتش وأبحث عما يخرجني من كابوس هذا الخوف والقلق، فوجدت ما يخيفني ويقلقني أكثر. لماذا تهذين؟ أكل هذا بسبب ورقة قديمة أو خارطة لا معنى لها ولا أعرف أساسا كيف وصلت إلى هنا؟ ليست خارطة قديمة ولها معنى، وإنك تعرف كيف وصلت إلى هنا. التفاصيل كاملة مكتوبة بخط يدك الذي أعرفه. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وما شأنك بهذا يا امرأة؟ إنها خريطة لسوبر ماركت المدينة الذي تم تفجيره قبل 3 سنوات، مخبأة هنا في بيتي منذ 3 سنوات. أنت تهذين. ربما كنت أهذي وربما أصاب بالجنون، ولكن قبل هذا قل لي، هل لك علاقة بتلك الجماعات؟ هل لك علاقة بتفجير سوبر ماركت المدينة وقتل من ماتوا فيه؟ اسمعيني جيدا، أنت وأخي منصور كلاكما أسوأ من بعض، كلاكما ترغبان في التخلص مني، ولكني لن أسمح لك بأن تنطقي بهذا الهذل والهراء مرة أخرى، وإن نطقتِ فسيكون هذا آخر ما تنطقين به. ما بك؟ ألم تنم؟ حاولت، ولكنني قلق قليلا. الذين لا يعرفوننا يا مأمون يصوروننا وكأن لا مشاعر لدينا،
ولا نعرف الخوف ولا القلق. اسمع يا سهل، لا تدع الخوف والقلق يتسللا إلى نفسك، فهذا سيعيقك ويكبلك. إن كنت تؤمن بما تفعل وبغايتك منه، فسينتزع الإيمان الخوف من نفسك ويحل محله. اتكل على الله وحاول أن تنام. ما الذي ذكرك الآن بتفجير سوبر ماركت المدينة؟ وهل علينا أن ننسى؟ لقد مر زمن طويل على هذا. رغم ضخامة الانفجار وآثاره المزعزعة، إلا أنه نسي بعد زمن، بعد أن عقبه حادث أصغر وأهون منه. فهمت قصد بدر الدين. علينا ألا نمهلهم زمنا طويلا بعد كل عملية، وخاصة إن كانت عملية كبيرة وموجعة كعملية المجمع مثلا. وهذا رأي أمير الجماعة أيضا، لكن قد لا تتهيأ الفرصة المناسبة لذلك. بدأت أقلق على حمد وأقلق منه. الحق به.
حمد، ما بك؟ ما الذي حدث؟ تأكدت من أني ملاحق. كيف تأكدت؟ دعني ألتقط أنفاسي ثم سأخبركم. هل لاحقوك إلى هنا؟ لاحقوني، ولكنني ناورت وتمكنت من خداعهم. أحسنت. ماذا ستفعل بسيارتك؟ سأدعها إلى حين ثم أذهب إلى مركز الأمن. وأنت ملاحق؟ خير دفاع في هذه الحالة الهجوم، خصوصا إن كان خصمك لا يملك شيئا ضدك. أي مركز أمن؟ فهي عديدة. مركز الأمن الذي يلاحقني. مركز الأمن الذي يعمل فيه أخوك منصور؟ على كل ندع هذا الأمر جانبا ولنرى إن كان سهل مستعدا. أنا مستعد. على بركة الله. حسبتك نائما. نائم؟ طبعا في البيت لا تلقى كل تلك العناية والرعاية. على العكس يا ليلى، أنا مشتاق ومتلهف جدا لرؤية البيت والأطفال ومشتاق لك أيضا. ونحن أيضا. هيا إذن. لا، قبل أن أخرج هنالك مريض في المشفى أريد أن أراه. لا تقل لي بأنك تريد أن ترى المجرم الذي حاول قتلك. قد قلت. هذا جنون، قد يقتلك. وهو في هذه الحالة يا ليلى لن يسمحوا لك بالدخول. استأذنت وانتهى الأمر. خاف عليك، خذني معك. لا، هنالك أسباب كثيرة قد تمنعني من القيام بعمل ما، لكن الخوف ليس أحدها. أنا أتأخر، ابقي أنت هنا. سهل، كن حذرا ولا تهاب. على بركة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله ورحمة وبركاته. هذه ساقي، ليست إصابة. أنا غريب، لا أحد يعرفني. أنا لا أعرفك. من أنت؟ من أنت؟ من أنا؟ أنا غريب. أنا لم أقتل أحدا. لم أقتل أحدا. من أنا؟
لا شيء لا شيء. هل رأيته؟ تبدو متأثرا. رأيته مرتين في حياتي يا ليلى، وكان الفرق بين المرتين هو الحياة كلها. لم أفهم ما تقصد. وأنا لا أستطيع تفسيره. تعالي تعالي. كل شيء صار واضحا. عندما تصل أي مبالغ سيتصلون بك. المبالغ ستكون كبيرة والعمولة ستكون كبيرة ومجزية أيضا. لا داعي لدخولك، الطائرة موعدها قريب. بالسلامة. عندما تصل اتصل إن شاء الله. رغم علاقتي بهذه الشركة لم أكن آتي إلى هنا إلا في مرات نادرة. منذ أن عملت أنت فيها جئت أكثر من مرة. أنا سعيد إذن لأن وجودي يؤثر. لكني في المرة الأخيرة أحسست أنك غير مرتاح في عملك، كأنما هنالك شيء يقلقك وتكتمه. لا، ليس كذلك، ولكن ربما لأنني لا أعرف جميع أسرار العمل. غدا يزول مع الوقت. لا أريد أن أشغلك بهذا. غدا عندما تتخرج ستجرب. لا تظن بأنني سأعمل في شركات أبي. لماذا؟ أريد أن أشق طريقي بنفسي، أن أبدأ من نقطة الصفر مثلك تماما. لا يمكن أن تكون مثلي، وطريقك وإن اخترتها بنفسك فهي ممهدة. لدي فكرة. لدينا مزرعة خارج المدينة، ما رأيك أن نذهب إليها لتغيير الجو؟ فيها خيول وليس لدي جامعة اليوم. للأسف لا أفهم بالخيل. انسى الخيل، مجرد تغيير جو. حسنا، لا بأس. إذن أراك بعد أن تنهي عملك. إلى اللقاء. مع السلامة.
عدة مرات يفتح الخط ويغلق دون رد. هاجر لا تفعل هذا. لابد أنه هو في البيت. السلام عليكم. وعليكم السلام. جئت إلى مركز الأمن وتصادف أنك المسؤول فيه. ماذا تريد؟ سرقت سيارتي. سيارتك لم تسرق، وجدناها متوقفة في مكان غريب فجئنا بها إلى هنا. المكان لم يكن غريبا، فقد أوقفتها ودخلت المسجد للصلاة. لم يكن وقت صلاة. بيوت الله مفتوحة للصلاة في أي وقت. أنتم تلاحقونني. اسمع يا منصور، إن كان لديك شيء ضدي فها أنا ذا جئت إليك بنفسي، يمكنك اعتقالي أو إعدامي إن شئت، ولكن إن لم يكن لديك شيء ضدي فتوقف ودعني وشأني. دعني وشأني. هذه مفاتيح سيارتك. حمد، أنت الذي أوقفت سيارتك في مكان غريب وتركتها شغالة، وتركت المفاتيح فيها ليحدث الذي حدث. اهدأ يا سهل، اهدأ، فلا بأس عليك. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. يكفينا أنك أتقنت التنكر ولم تثر شكوك أحد. في كل عملية هناك احتمالات للنجاح والفشل. الفشل؟ ما كنت لأفشل أبدا لولا وجود رجال الأمن على باب غرفته يحرسونها. لا عليك يا سهل، لا عليك. سنفكر في وسيلة أخرى. على كل حال أنا سأذهب إلى أمير الجماعة. يمكنك أن تؤجل العمل يوما آخر. اعتقدت بأنك تعجلت الخروج من المشفى شوقا لنا. ليلى، المدير يفكر جديا في إيقاف البرنامج لفترة. لا، وهو يفكر أيضا بإبعادي خارج البلاد. خوفا عليك يا حبيب. في الإعلام لا خوف إلا على النفس يا حبيبتي. المدير لا يحسب حسابا لبرامج القناة كلها إن كان هذا سيخالف خزينة المال. وأنت تعرفين، برنامجي يربح الناس لكنه يخسر الرعاية، وفي هذا نقطة قد لا تحسب بشكلها الأخلاقي المتوقع.
هل تحسبي بأن المدير سيحرص على وجودي أو وجود برنامجي دون لقاء مجزم من الرعاية الإعلانية؟ وماذا إن توقف البرنامج لفترة؟ تتحول الرعايات والإعلانات إلى برامج أكثر جذبا، أكثر إثارة للناس، وأنت تعرفين الناس، برامج ترفيه وتسلية وSMS وخلاعات وأغاني ورقص. ضعت معك. شكرا، لا بأس. إلى اللقاء. إلى اللقاء. هذا ما حدث، وبذلك أيقنت أنني لست مراقبا فقط، بل ملاحق أيضا. ولأنك ملاحق دخلت دائرة الخطر. الخطر ليس علي وحدي، هؤلاء يريدون تعقبي من أجل القضاء على الخلية برمتها. إذن أنت خطر على الجميع يا أحمد. هذا ما يبدو لي، ولكنني لست مهتما بنفسي، فلقد نذرت هذه النفس لخدمة ما نصبو إليه منذ زمن طويل، ولهذا يجب أن ألتقي أمير الجماعة. لا أنصحك بهذا يا حمد، فقد أخطأت بتركك ثغرة ينفذون عبرها إليك. أنا برأيي أن ترى الشيخ نعمان فيرى أمير الجماعة، فإن كان غاضبا منك امتص غضبه وأتاك بالرأي السديد. ألا تريد أن تركب؟ لا أرجوك، إذا ارتفعت نصف متر عن الأرض أحس بأنني سأقع وتنكسر رقبتي. إذن فلنذهب إلى الاسطبل. كل ما قصدته هو إفساح المجال لك للراحة لشفاء جراحك وإبعادك عن الخطر. الخطر لا يبتعد عني إلا بابتعاده عن الجميع. أنت عنيد جدا يا أستاذ رشيد. لست عنيدا، أما إن كان الخطر على المحطة فلقد وعدت الجهات الأمنية بتأمين الحماية لها. الأفضل أن تقول لي الحمد لله على سلامتك ومتى ستباشر عملك. باشر وكما تريد. شكرا، مع السلامة. منظرها رائع. أجل. هل هي أصيلة؟ نعم. هل تريد أن نرفع المراقبة عنه؟ بالعكس، شددوها. ظن أنه بمجيئه إلي قد أزال الشكوك، لكنه في حقيقة الأمر زادها. راقبوه ولكن دون أن يشعر بذلك. سنفعل. لا يا حمد، لا، ليس الآن. وأرى أن يذهب كل منا ونلتقي هناك. تخشى الظهور معي يا جعفر؟ لعلك بذهابك للقاء أخيك ظننت أنك أزلت شكوكه، بينما أنا أعتقد أنك زدتها. ربما.
منذ كنا عند الخيل وأنا أرى في فمك سؤال، فما هو؟ ذلك الرجل الذي يعمل سائسا للخيل. ما به؟ إن لم تخني ذاكرتي لقد عرفته. أين وكيف؟ التقيته أكثر من مرة، كان يطوف للدعوة ولكن لم أرتاح له، إنه شديد التعصب. لا أدري، فأنا لا أعرف الكثير عن هذه المزرعة. لا، ليس هذا ما أفكر فيه. أفكر أيضا بفضل وغيره. صرنا نتساقط واحدا تلو الآخر. لم نفقد إلا اثنين، هذا إن فقدنا غريب. والشابان ولي الدين وحبيب الله ألم يكونوا معنا؟ ومعين ألم يكن منا؟ من تريد أن أعد أيضا؟ الذي حققناه، بل ماذا نريد أن نحقق؟ هل سيكون مصيري كمصير فضل؟ ما بك يا عبد الحق؟ لا شيء، لا شيء يا حمد، لا شيء. علمت أنك ذهبت اليوم إلى المزرعة. منذ زمن لم أذهب إلى هناك. واصطحبت معك أحد موظفي الشركة. ليس على حساب عمله، بل بعد انتهائه. مريد لم يصبح غريبا بالنسبة لي. اسمع يا عادل، إن كان كما تقول صار صديقا لك فأنت حر في من تصادق، ولكني لا أريد لأحد موظفي الشركة أن يذهب إلى المزرعة. الرجل الذي يعمل سائسا للخيل، ما به؟ هل تعرفه وتثق به؟ هل كنت أبقيه لو لم أكن أعرفه وأثق به؟ لماذا تسأل؟ لا شيء، مجرد سؤال. عن إذنك. نعم، تفهمت. إنه هنا. نعم، سأنقل إليه رغبتك وأؤامرك وأوصيه.
جزاك الله كل خير. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. أبي، هل تذكر ذلك الرجل الذي كنا نسميه بالعابس؟ ذلك الرجل الذي كان دائما يظهر في الحي ويتحدث عن النار وعن الجنة. تذكرته، ولكنه اختفى فجأة ولم نعد نراه. ما الذي ذكرك به؟ إن لم أكن مخطئا لقد رأيته اليوم. أين؟ في مزرعة نجم الدين خطاب، الرجل الذي أعمل عنده. وهل كلمك أو كلمته؟ لا أبدا، ولكن أمره حيرني. لماذا؟ يعني كان دائما يخرج أمام الناس ويتكلم، أما هناك فقد كان صامتا وكأنه يقصد التخفي. غريب. هذا ما عليك عمله. تذهب إلى بيتك مرة واحدة. قلت إن زوجتك صارت تشك فيك. لكنها لن تقدم على ما يؤذيني حتى وإن عرفت عني كل شيء. أستغرب ثقتك بامرأتك هذه. على أي حال، تذهب إلى بيتك وتوهم زوجتك بأنك مغادر للبلاد إلى حين، وبعد أن تنفذ ما طلبته منك ترجع إلى بيت الجماعة وتلازم إخوانك فيه ولا تغادره لأي سبب إلا إن طلب منك ذلك. هل عرفت المكان الذي ستفجر فيه سيارتك؟ عرفته، لكن تفجير سيارة دون جثة سائقها سيبدو أمرا مريبا. ربما يكون مريبا، لكنه سيربكهم ويشغلهم. عليك أن تنفذ ما طلبته منك بأسرع وقت ممكن. إن قدرت الليلة فخير، على ألا تتأخر عن ليل الغد. وماذا بشأن غريب؟ لنهمل أمر غريب الآن. علمت من أحد إخواننا المدسوسين على دوائر الأمن بأن التقارير الطبية عن حالة غريب تقول إنه فاقد الذاكرة بسبب ارتجاج، وأنه يعاني من عدم تركيز عقلي، وربما يكون هذا أقل خطرا علينا، وربما يكون الوصول إليه في المستشفى التي سينقل إليها أيسر لنا. أحذرك من تكرار أخطائك. مثلما جلبت الشبهة لنفسك عليك أن تبعدها عنك، وسنجد وسيلة نتكفل بها حاجات أهلك طيلة سفرك المزعوم.